السلام عليكم. اليوم جيت ندير معكم تحلية تاع الكنافه، جات بزاف بنينه، درتها بواحد la crème. شوفوا تسيوها وان شاء الله تعجبكم. l'essentiel شوفوا واش تحبوا ديروا لها لداخل، نعطيكم نتوما le choix اللي تحبوا ديروه. انا واش كان عندي في الدار درتو. l'essentiel شوفوا جاتني بزاف بزاف بنينه، نتمنى تجربوها. allez بسم الله نبداو. درت هنا 2.5 كيسان حليب ونص كاس تاع la crème fraîche. هذه la crème fraîche اللي نديرها تاع خاصة ب les gâteaux. وعلى الحليب هذاك درت له 3 مغارف سكر و3 مغارف مايزينو. وشوية تاع la vanille، je préfère تغربلوها c'est mieux parce que فيه بزاف الحبيبات هادوك. وخلطهم، شوفوا حتى نخلطوهم bien باش نزيدو ديك la crème fraîche. بعد ما خلطهم مليح مليح ودابت ديك المايزينا، جيت درت عليهم هذاك نص كاس على crème fraîche. واللي ما عندهاش la crème fraîche تكمليها ديريها نص كاس حليب. شوفوا هذه زدتها زيادة l'arôme تاع ال banane، انا نحب ريحه تاع ال banane في les crèmes. ومن بعد ديتها فوق النار وقاعدة نحرك. هنايا النار كانت قليله، قاعدة نحرك حتى وين تقالت، تقدروا تقولوا عليها crème pâtissière. ومن بعد غطيتها papier film وخليتها في فريجيدار قسمه تبرد ليه. وهنا بعد ما بردت نحيت لها ال papier film وضربتها بال batteur. شوفوا انا كنت حنديرها هكا directement بلا ما نديرها la crème chantilly. Alors درت نص كاس حليب ونص كاس crème chantilly poudre وطلعتهم وزدت خلطتها معاهم. دوك تشوفوا هاي اللي كديك la crème chantilly اللي كنت طلعتها من قبل، جيت خلطتها مع هاد la crème اللي كنت درتها. هاي ليك جيت خلطتها معاها وضربتها بال batteur وخلطي مليح يا الخلاطه حتى وين تخلط لك كامل تنسجم كامل مع بعضها. لا ما كنتش دايرة لي abonner، ديري لي abonner وخلي لي j'aime وزيدي commentaire. شوفوا هنا لازم تخلطوها bien، ماشي تقعد كل كريم وحدها. شوفوا والله تطلع كريم بزاف بزاف بنينه. شوفوا هنايا جيت وريت لكم الكاس هذا كاس deuxième، درت له المعجون ودرت هنا la crème pistache، هاد la crème elle est très bonne هاي ليك هاني وريتها لكم. والمعجون تاع la fraise انا قطعت شوية fraise في la casserole ودرت لهم مغرفه سكر ونقصت للنار وغطيت عليهم وخليتهم حتى يولوا معجون. ومن بعدك عبستهم bien genre رحيتهم. شوفوا الكنافه انا شريتها واجدة من برا directement تكون محمصه. ايا هنايا قلت نجي ندير معكم كاس نخدموه كيف كيف. هنا درت شوية كنافه وزدت لها هذاك المعجون تاع la fraise. قلت لكم ديروا واش تحبوا واش كان عندكم ديروه. انا كاين درت لهم الشوكولا، كاين درت لهم la crème pistache، كاين درت لهم شوكولا مع ال banane، كاين اللي درت la fraise وحده. كل خطره كل واحد pardon كل واحد واش درت له هكا. وكملت درتها طبقه بطبقه. شوفوا انا هاد الكمية كامل خرجت لي 9 كيسان وراهم معمرين. donc كي تزيدي تنقصي زعما انت درتيهم شوية صغار حيخرجوا لك كثر. البنات اللي ما عندهاش الكنافه تقدر تعوضها بالكاطو ترحيه وتستخدموه في بلاصة الكنافه. حبيت نقول لكم بلي كاين اللي خليتهم بلا ما درت لهم الكنافه من فوقها، خليتهم directement تبقى بيضاء وجاو ما شاء الله. شوفوا البنات ولا درتوها شتو هاد الكنافه، ديروا قبل الكنافه باش ديروا الطبقة الاخرانية، parce que هذيك الكنافه الاولانية هذه الطبقة الاخرانية راهي رايحة تولي ماشي ما توليش مقرمشه. الاولانية التحتانيه صح مقرمشه، بصح الاولانية كي ضربها الهواء ما توليش مقرمشه. donc ديري هذيك الطبقة البيضاء هي الاخرانية. خلاص تلقاو هذا هو الشكل النهائي تاع التحلية تاعنا تاع اليوم. خبوها لرمضان حتسحقوها، سهلة ومقادير بزاف اقتصادية. نتمنى كامل تجربوها وخلوا لي التعليق تاعكم يهمني. يبقى على خير.